السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناتي وقناتكم نات كرياسيون اغي كويزين. الوغ اليوم جيت ندير معكم واحد لا فيديو ان تي بو سبيسيال، واحد لو فلوغ. كيف كتشوفوا حنا هنا قبل القهوه ديال ميغادور، راه لو رون بوين ديال ميغادور وهذيك القهوه الميغادور، والدرب جا مقابل معاها. كاين فيه لو كافي لينا ديليس. جوست ا كوتي كاينه لوفرتور دان نوفو ماغازان فيه لا باتيسري وفيه ان بو دو تو. تيديروا سور كوموند، كيديروا لي كوموند ديال السوابع ديال لي باب، نو السبع لي بابتين بيان سور هو السبع. دونك لو ماغازان هو هذا كيف كتشوفوا، ها هو سي تري جولي. لي بريزونطاسيون ها هما موجودين، لوفرتور راها كاينه، هانتوما محل تري شيك انيق بزاف، وهما ليه ناس غزلان وناس عندهم كيف تنقولوا الناس اللي كيعرفوا الكوميرس بصراحه، لي كوميرسون. الوغ هنا كاينه لوفرتور كيف كتشوفوا، هما مقدمين هنا للناس دي جو دي غاتو كوم فويي. دونك هذه هي لونطري ديال المحل. الوغ هنا كنرحبوا بكم في المحل. دونك هو هذا كيف كتشوفوا هانتوما، شوفوا على اناقه، على استفاء غزاله تبارك الله، كلشي مزيون. الاثمنه عندهم جد مناسبه، كيديروا دي غاتو بحال هكذا كيف كتشوفوا، دي سابلي في قاس بريستيج. هانتوما لي بري سون تري ابوردابل، كاينين دي بواط ديال 1/2 كيلو ديال 250 غرام. اللي بغى شي حاجه غادي يصيبها هنايا كوم فو فويي، avec des prix très raisonnables ou des goûts, ما نقولكمش les goûts ديالهم comment ils sont vraiment délicieux. هانتوما هادي la présentation ديال المحل comme vous voyez, c'est très chic et c'est nouveau sur Fès. donc comme vous voyez هانتوما حتى من الخليع كاين على الاشكال، كاين اللي بالشمع وكاين اللي بالزيت على حسب الرجيم اللي كيبغي. الماكله ديال الريجيم ها هي موجوده، لي بري تري كوريكت، بريوات، المسله، الفلاليه، تو سكو فو فولي. هانتوما كيف كتشوفوا كلشي موجود. الوغ هنا غادي نوريكم. دونك هنا سي لا كيس، هنا لا باتيسري، يفون دو بان اوسي، خبز غزال مشكل، كاين خبز ديال الذره، كاين الخبز العادي فينو، هنا لي سالي، تو سكي سالي كيف كتشوفوا. الوغ كاين واجد وكاين سور كوموند، بالنسبه اللي عنده مناسبات كاين سور كوموند. الوغ هنا سي لا فيترين ديال لي سكروري، ها هما كوم فو فويي دي غاتو على الاشكال تري جولي بيان بريزونتي، كلشي غزال عندهم. وعليكم السلام. دونك هنا كيف كتشوفوا بصراحه انا عجبني المحل بزاف، وعجبتني لا بريزونطاسيون ديالو، وهما ليه ناس طيبين وكيتعاملوا. دونك هنا جو في فو بريزونتي مولات المحل. غادي تقول لكم واحد الكلمه وغادي تنعت لكم سي فو فولي. الوغ لا جو فو بريزونت مولات المحل، هي غادي تقدم لكم نفسها وغتعطيكم. Alors je suis c'est là la fondatrice ou la propriétaire de Savane Prestige. On est spécialisé tout ce qui est concept américain et en même temps le building. Bien sûr tout ce qui est soirée, building, bien sûr plateau prestige, sablé, tout ce détail en général, tout ce qui est événementiel. Et on fait un peu de tout, du salé, du filélia, de tout. Bien sûr je peux les présenter via Voilà, comme je vous ai montré, là au Mado, هي غادي تعطيكم un petit peu une idée sur les prix bien sûr, ومرحبا بكم في اي وقت بغيتيو. مرحبا. Alors comme je vous ai dit, tout ce qui est le concept américain, c'est comme des cookies, les brownies, les cupcakes, cheesecake, tiramisu, un peu de tout, tout ce qui est un concept qui n'est pas marocain. Mais en même temps, on fait en parallèle le marocain bien sûr.
Et les prix, ce sont en faveur de tout le monde, bien sûr. Très bien. Oui. Donc المحل تقدر تعطينا شويه فكره عن المحل فين موجود؟ Oui, c'est en face de Mégador. Le premier quartier qui est en face de Mégador, à côté d'un restaurant qui s'appelle Ima Délice. Vraiment, c'est l'ouverture aujourd'hui, excusez-nous. C'est مشكل parce que c'est l'ouverture, c'est normal. اليوم كاين افتتاح. يمكننا كنخدموا bien sûr sur commande et en même temps كنخدموا مع الواجب. الناس اللي كيبغيو لي طارت bien sûr personnalisées ou les pièces montées, un peu de tout. دوز دازاي كلشي tout ce qui est événementiel بحال الحلفي les cupcakes اي حاجه événementiel على لا سوري. مرحبا. الله يحفظك ويجيك. Alors là je vais vous présenter un Thomas, comme je vous ai déjà montré, un Thomas Almaner, des cornets, des tartes, بسيطلات صغار, il y a un peu de tout comme vous voyez. وكنعتذروا على الصداع لان اليوم راه سي لا جورني ديال لوفرتور, c'est normal, il y a du monde donc كاين شويه ديال الهرج, ما كنعتذروا منكم. مي ها نتوما كيف كتشوفوا il y a un peu de tout, كاين des tartes, vraiment c'est très bien fait, très bien présenté. En plus c'est très bon comme goût, c'est un délice. انا بصراحه دقت لي gâteaux ديالهم وعجبوني بزاف. comme vous savez moi aussi je fais des gâteaux, ولكن عجبوني الحلويات ديالهم بزاف. ها البلدي اللي عندهم il a une variation هانتوما, كاين اختلاف في الاشكال, كاين بريسيج كيف كتشوفوا لي بريسيج هانتوما. ها هما هادو عاود كاينين هكذا لي كاب كيك بيرسوناليزي ديال المناسبات ديال لي زانيفرسير, ولا هنا كوم فو فويي دي تارت. ها هما هادو sur commande, bien sûr, les tartes sur commande, ou tout ce qu'ils font le local, c'est fait vraiment, c'est fait avec cœur, c'est fait comme si c'est fait chez vous à la maison. حالي دايرينهم في الدار ديالكم, الداد ومصوبين مزيان ورقيقين. هانتوما كيف كتشوفوا لي كاب كيك على الاشكال. Et voilà. Donc بالنسبه للناس اللي مهتمين المحل, ها هي السيده عطاتكم لادريس ديال المحل وقالتلكم فين بلاصه كاينين. هانتوما كوم فويي كاينين ميم دي باغيت هكذا كويمرات صغار ديال سالي بالزيتون وبالزرارع, كاين لي كرواسون كيف كتشوفوا لي شنيك, كلشي كاين الحمد لله. والمحل نقي بزاف وزوين, وحنا بصراحه هنا فاس كنبغيو حويجات بحال هكذا لان ناقصينا بزاف دي زوندغوا باغي. سي فاميليال, هنا خدامين غير مالين المحل, لي بروبريتي المحل بهم هما اللي خدامين في هذا المحل. دونك تنقول لكم مرحبا بكم, واللي بغى شي حويجه مرحبا. راه فو بوفي ليسي فو كومونتير بيان سور كوم توجور, خليو لي لي كومونتير ديالكم, تعليقات. اللي ما عرفاتش المحل تقولها لي, نصيفط لها لا لوكاليزاسيون ديالو من بعد ان شاء الله. دونك تنقول لكم شكرا بزاف, وكنتمنى ان تكونوا درتيو متابعه جيده وفرجه ممتعه ان شاء الله, وانكم تزوروا المحل وتعطيونا فكره وتعطيونا رايكم بيان سور اللي كيهمنا بزاف, لان الراي هو كل شيء بالنسبه للناس اللي غيذوقوا tout ce qui est préparé, c'est comme si c'est fait vraiment chez vous. هانتوما لان c'est spécial, c'est vraiment spécial. alors voilà. donc هنا كنقول لكم بصحه وراحه, وكنتمنى انني نشوفكم كثر هنا في المحل, انكم تزوروا المحل وتكونوا فريمون ان غران نومبر. ومرحبا بكم في اي وقت. je vous dis à très bientôt, وكنتمنى نشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.